من سد وادي شوان في منطقة الكامل. ها نحن في قمة سد وادي شوان بمحافظة الكامل. تقريبا طول السد 95 متر، ارتفاعه 16 متر. أنشأ في عهد الملك عبد الله بن عبد العزيز عليه رحمة الله 1432. نأخذ بكم جولة في هذا المنظر الجميل البديع. السد أمس كان فايض، الوادي ما شاء الله تبارك الله مليان. هذه جولة في وادي شوان في محافظة الكامل. الوادي كان فايض من هنا، السد ما هو كبير وارتفاعه كويس، لكن حدود الحرة ما شاء الله تبارك الله أمس كان فايض. هذا وادي شوان في محافظة الكامل. ما شاء الله تبارك الله. هذا سد وادي شوان في محافظة الكامل. أمس السد كان فايض واليوم العبارات مفتوحة.